اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال، بعد أن شرعت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرت لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به، فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العلي والثناء الجلي، وأهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفقتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك، فبعضا أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض حملته في فلكك ونجيته، ومن آمن معه من الهلكة برحمتك، وبعض اتخذت لنفسك خليلا، وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما، وجعلت له من أخيه ردعا ووزيرا، وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا، وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة، إقامة لدينك وحجة على عبادك، ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا، وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخضع، إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله، فكان كما انتجبته سيدا من خلقت وصفوة من استفيت وأفضل من اجتبيت وأكرم من اعتمدته قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك، وأوتعته مشارقك ومغاربك، وسخرت له البراق، وعرجت بروحي إلى سمائك، وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك، ثم نسرته بالرعب وحفظته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك، ووعدت أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون، وذلك بعد أن بوعته مبوع صدق من أهله، وجعلت له ولهم أول بيت وضياء للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، وقلت
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك، فقلت: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وقلت: ما سألتكم من أجر فهو لكم. وقلت: ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء يتخذ إلى ربه سبيلا، فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك. فلما انقضت أيامه وقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا، إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد. فقال والملأ أمامه: من كنت مولاه فعلي مولاه. اللهم وول من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره واخذل من خذله. وقال: من كنت أنا نبيه فعلي أميره. وقال: أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى. وأحله محل هارون من موسى، فقال له: أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. وزوجه ابنته سيدة نساء العالمين، وحل له من مسجده ما حل له، وسد الأبواب إلا بابا. ثم أودعه علمه وحكمته، فقال: أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال: أنت أخي ووصيي ووارثي، لحمك من لحمي ودمك من دمي، وسلمك سلمي وحربك حربي، والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالت لحمي ودمي. وأنت غدا على الحوض خليفتي، وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي، وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي في الجنة وهم جيراني. ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي، وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم، لا يسبق بقرابة في رحم
ولا بسابقة في دين ولا يمحق في منقبة من مناقبه يحذو حذو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التاويل ولا تأخذه في الله لومة لائم قد وترى في صناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذوبانهم فأودع قلوبهم أحقادا بدريا وخيبرية وحنينية وغيرهن فذبت على عداوته وكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والقاسطين والمارقين ولما قضى نحبه وقتله واشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مسرة على مقته مجتمعة على قطية رحمه وإقصاء ولده إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيه فقتل من قتل وصبي من صبي وأقصي من أقصي وجرى القضاء له بما يرجى له حسن الموثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأطائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون ولمثلهم فلتغرف الدموع وليصرخ الصارخون ويذج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين الحسين أين الحسن أين الحسين أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس التالية أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله التي لا تخلو من العترة الهادية أين المعدى لقتل دابر الظلم أين المنتظر لإقامة الأمت والعواج أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة
أين المؤمل لإحياء الكتاب وحدوده؟ أين محيي معالم الدين وأهله؟ أين قاسم الشوكة المعتدين؟ أين هادم أبنية الشرك والنفاق؟ أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان؟ أين حاسد فرو الخي والشقاق؟ أين طامس آثار الزيغ واللهوى؟ أين قاطع حبال الكذب والافتراء؟ أين مبيد العتاة والمرضى؟ أين مستأصل أهل العناد والتضليل والإلحاد؟ أين معز الأولياء ومذل الأعداء؟ أين جامع الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ أين السبب المتصل بين الأرض والسماء؟ أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمل الصلاح والرضا؟ أين الطالب بذحول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى؟ أين المضطر الذي يجاب إذا دعا؟ أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى؟ أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى؟ بأبي أنت وأمي ونفسي لك الوقاء والحماء، يا ابن السادة المقربين، يا ابن النجباء الأكرمين، يا ابن الهداة المهديين، يا ابن الخيرة المهذبين، يا ابن الغطارفة الأنجبين، يا ابن الأطائب المطهرين، يا ابن الخضارمة المنتجبين، يا ابن القماقمة الأكرمين، يا ابن البدور المنيرة، يا ابن السرج المضيئة، يا ابن الشعب الثاقبة، يا ابن الأنجم الزاهرة، يا ابن السبل الواضحة، يا ابن الآلام اللائحة، يا ابن العلوم الكاملة، يا ابن السنن المشهورة، يا ابن المعالم الماثورة، يا ابن المعجزات الموجودة، يا ابن الدلائل المشهودة، يا ابن الصراط المستقيم، يا ابن النبأ العظيم، يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم، يا ابن الآيات والبينات، يا ابن الدلائل الظاهرات،
يا ابن البراهين الواضحات الباهرات، يا ابن الحجج البالغات، يا ابن النعم السابغات، يا ابن الطه والمحكمات، يا ابن ياسين والذاريات، يا ابن الطور والآديات، يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، ذنوبا واقترابا من العلي الأعلى. ليت شعري أين استقرت بك النوى، بل أي ورد تقلك أو ثرى، أبرضوى غيرها أمضيتها عزيزا علي أن أرى الخلق ولا ترى، ولا أسمع لك حسيسا ولا نجوى، عزيزا علي أن تحيط بك دون البلوى، ولا ينالك مني ضجيجا ولا شكوى. بنفسي أنت من مغيب لم يخل منا، بنفسي أنت من نازح ما نزح عنا، بنفسي أنت أمنية شعقي يتمنى، من مؤمن ومؤمنة ذكر فحنا، بنفسي أنت من عقيد عز لا يسامى، بنفسي أنت من أثيل مجد لا يجارى، بنفسي أنت من تلاد نعم لا تضاهى، بنفسي أنت من نسيف شرف لا يساوى. إلى متى أحار فيك يا مولاي، وإلى متى، وأي خطاب أصف فيك وأي نجوى، عزيزا علي أن أجاب دونك وأناغى، عزيزا علي أن أبكيك ويخذلك الورى، عزيزا علي أن يجري عليك دونه ما جرى. هل من معين فأطيل مع العويل والبكاء، هل من جزء فأصعد جزع إذا خلا، هل قضيت عين فسعدت عيني على القضاء، هل إليك يا ابن أحمد سبيلا فتلقى، هل إليك يا ابن أحمد سبيلا فتلقى، هل يتصل يومنا منك بعدد فنحظى، متى نرد مناهل كرمية فنروى، متى ننتقي من عذب مائك فقد طال السدى، متى نغاديك ونراوحك فنقر عينا، متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء الناس، ترانا نحف بك وأنت تؤم الملا، وقد ملوت الأرض عدلا وذقت عاداك هوانا وعقابا، وبرت العتات
وجاهدت الحق وقطعت دابر المتكبرين واجتثثت سول الظالمين، ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى، وإليك السعدي فعندك العدوى، وأنت رب الآخرة والدنيا، فأغيث يا غياث المستغيثين، فأغيث يا غياث المستغيثين، فأغيث يا غياث المستغيثين. عبيدك المبتلى وآره سيده يا شديد القوى، وأزل عنه به الأسى والجوى، وبرد غليله يا من على العرش استوى، ومن إليه الرجعى والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك الطائقون إلى وليك المذكر بك وبنبيك، خلقته لنا عصمة وملاذا، وقمته لنا قواما ومعاذا، وجعلته للمؤمنين منا إماما، فبلغه منا تحية وسلاما، وزدنا بذلك يا ربي إكراما، واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما، وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا، حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر، وعلى أبيه السيد الأصغر، وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله، وعلى من استفيت من آباء البررة، وعليه أفضلا وأكملا وأتما وأدوما وأكثرا وأوفرا ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك، وصل عليه الصلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها. اللهم واقم به الحق وادحض به الباطل، وادل به أولياءك واذلل به أعداءك، وسل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه، واجعلنا ممن يأخذ بهجزتهم ويمكث في ظلهم، وعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته، وامنن علينا برضاه، وهب لنا رأفة ورحمة ودعاء وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك، واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعانا به مستجابا، واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا وحوائجنا به مقضيا، واقبل إلينا بوجهك الكريم، واقبل تقربنا إليك،
وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك، ثم لا تصرف عنا بجودك، واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكأسه وبيده ريا رويا هنيا سائغا لا ظما بعدا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.